أنا اسمي محسن علي عبد ربه، وهحكي لكم قصتي. البداية كان وقتها عندي 13 سنة. أبويا وأمي توفوا. من ساعتها وأنا وأخويا بنعتمد على نفسنا في كل حاجة. كنا بنشتغل عمال في مزرعة. أيوة، أنا الواد الأشقر اللي قدامكم ده، وورايا أخويا حازم علي عبد ربه. أبويا الله يرحمه كان شغال في نفس المزرعة اللي أنا وأخويا شغالين فيها دلوقتي. أنا وأخويا طلعنا من التعليم لأن الحياة كانت صعبة. عدت عليا أنا وأخويا أيام في الشغل، أيام مملة، أيام مرهقة، أيام كئيبة. بس بصراحة ما كانتش كل الأيام وحشة في الشغل، كانت فيها أيام جميلة. كنا بنقبض باليومية، واليومية ما كانش بتجيب همها. كنا بنحوش فلوسنا أنا وأخويا في صندوق تحت السرير. كنا بنفضل نحوش لغاية لما احنا بقينا نروح أفخم المطاعم عشان نروق على نفسنا ونقضي وقت لطيف بدل المجهود اللي احنا كنا بنعمله في الشغل. كنا بنطلع مع زمايلنا لغاية لما وصلنا سن 25 سنة. تاني يوم الصبح بنرجع شغلنا تاني. كان معانا مشرف اسمه عمار. مشرف ده كان صوته يجيب آخر المزرعة، على كل كبيرة وصغيرة يقعد يزعق على الفاضي. في يوم كنا بنشتغل يوم متعب جدا، كنا متبهدلين عرق أنا وأخويا. وبالليل صاحبنا بصلنا بصة واحدة، فهم اللي فيها وقال لنا: ايه يا رجالة مالكم مش ظابطين النهاردة؟ فردينا ان الشغل كان متعب، فوافقنا ان الشغل فعلا متعب بس ما ينفعش نسيبه. فرد وقال لنا: انتوا ممكن تشتغلوا من غير ما تحسوا بالتعب. ازاي؟ ويا ريتني ما سألت. يا اسطى لسه زي ما انا. اتقل يا اسطى، بقول لك لسه زي ما انا بقول لك اتقل. بدأت احس بكل حاجة حواليا بتتغير. دخلت دنيا تانية، دنيا عمري ما دخلتها. كنت بحس نفسي محدش يقدر عليا، يا ارض تهدي ما عليك يا قدي. بقيت حاسس ان انا ملك. وتاني يوم الصبح رجعنا الشغل تاني. وكل شوية كنت ببص في الساعة لحد بالليل. ومرة في التانية، في التالتة، في الرابعة، لحد ما لقيت اخويا بيعمل كده.
لحد ما اخويا مات بجرعة زايدة. حتى الفلوس اللي في الصندوق خلصت. بقيت نايم مش عارف اعمل ايه، اعيط على اخويا ولا ادور على شغل تاني. اخدت اخر فلوس معايا ورحت عند صاحبي عشان اجيب الهباب اللي انا بشربه. بقيت قاعد في البيت ما بعملش حاجة، حتى ما بقيتش اروح الشغل. في يوم لقيت عيل بيسحب فلوس من مكنة الاي تي ام. فضلت ماشي وراه لحد ما دخلنا في حارة ضيقة. يا كابتن ساعة معاك كام؟ غصب عني، انا اسف، غصب عني. واخدت الفلوس بتاعته ورحت بيها لصاحبي. وفجأة البوليس طب عليا. وبس كده يا معلم، هي دي قصتي.